شركة المهندس منسر الصناعات الهندسية. مكنة تعبئة بريل، لحام رباعي، مكنة موديل 505. مقدمة من شركة المهندس منسر الصناعات الهندسية. تديني كيس مشرشر او كل كيس لوحده. لحام رباعي، شغالة المكنة دي بنظام كومبروسر. وادي البريل اللي عندي اهو. البستم ده اخره 100 جرام. طبعا في حاجة اخرها 280، وفي حاجة اخرها 500، وفي حاجة اخرها كيلو، وفي حاجة اخرها 1000 جرام، وفي حاجة اخرها 5 كيلو. مقدمة من شركة المهندس منسر الصناعات الهندسية.